الأحباب السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير على خير. أول حاجة جمعة مباركة. الفيديو هذا في خاطر كاع les amis تاع عمك بالحاج، حصريا من دبي. رانا في VIP Motors، غنية عن التعريف. الأحباب هذا الفيديو درت لكم spécial، كاينين سيارات نكتشفوها مع بعضنا للتمتع. باه نبداو بالبوغاتي. هذو سيارات nouvelle collection، كاينين سيارات نعرفهم وكاين سيارات اللي اول مره نشوفهم. لا ما نكذب عليكم والو، ما واش عمكم الحاج طايح من الطياره يعرف كلش. واش هو الحباب هذه تنسيك في هذه سيارات كاينين القيمه تاعهم 20 25 30 حتى 40 45 مليار السياره الواحده. هذه لامبورغيني، شوفوا السلعه. والله يا الحباب واش راح نقول لكم، قلت له كاش ما حويجه طراه طايحه من الضاله نديها ليه للجزائر نحطها في الرصيف نقرط لها كريمها. قال لي لا لا، قال لي ما تقرطوش هذو يا ولدي، كاش حاجه reprise، كاش طايحه حاجه طايحه من الضاله. قال لي كانش. شوفوا الحباب، شوفوا الروج هذه، شوفوا لامبورغيني هذه، ربي يبارك ربي يبارك. هذه فيراري خوتي، قلت لكم لامبورغيني، هذه فيراري. والله يا الحباب واش راح نقول لكم، هذه تنسيكم في هذه. شوفوا القطعه الاخرى خلاص، هذه لامبورغيني nouvelle collection، بها بالاولى ليك. شنو السيارات هذو خاوتي؟ كايباكم بال prix تاعهم. السياره كي يقول لك ال prix تاعها كي تحولها بالاورو سقام لك ب 30 35 مليار، وبلا dédouanement وبلا وبلا وبلا. والله يا الحباب عاملكم الحاج الخاطر هذه كي دار خماسو في زداسو، دار لكم فيديو يتمتعوا به ni plus ni moins. شوفوا la couleur هذه فيراري، فيراري هي. هذو الفيراري هنا شغل تروا صويت عند عمكم الحاج. ستير. شوفوا هذه ربي يبارك، هذه احنا في الجزائر نعيطوا لها الرايس رايس. ربي يبارك. ها واش نقول لكم الحباب، هذه فخامه كبيره. هذه ثاني 2024 nouvelle collection، ذو ندخلوا كما يقولوا. هذه ثانية، هذو موديلات nouvelle collection. هذا الفيراري قاعد كي البورش nouvelle collection هذا. والله يا الحباب واش راح نقول لكم، هذه تنسيكم في هذه، كون نصور منا الغدوه ما يفضلش. هاي السلعه. شوفوا هذه السيارة ثانية، هذه كيت منصوري موديل جديد. أنا ما شاء الله تبارك الله، قلت لهم نديو الصغيرة هذه برك، خلينا نقرطو لها كريمة لهيه، كي جينا نديرو لها حسابها نبيعوها هنا نشريو بها بورش اللي في الجزائر. هذه الصغيرة هذه ربي يبارك. هذا الفيديو نهديه في خاطر les fans تاع عمكم الحاج، شتي ال j'aime تاعكم في الصفحه و l'abonné تاعكم راهي ما تروحش كاك، l'essentiel ندير لكم فيديو خير من ما كاش. ما شاء الله تبارك الله، هذه تنسيكم في هذه، l'essentiel خاوتي. هذا الفيديو في خاطركم، في حاجه خلاف ان شاء الله، ومن الغدوه ما يفضلوش الفيديوهات. ان شاء الله تكونوا بخير على خير. عمكم الحاج يحييكم حصريا من دبي. شوفوا السلعه هذه، قلت بالك ترى عمكم الحاج يدير خماسه في زداسو يجيب لكم الزقايق هذا. واش رايكم؟ هذه بيام. 735 i. وهذه بورش 911 911. بورش هذه ربي يبارك قوة كبيرة خوتي. هذه بورش S 911. وين اللي عجبتكم صح البورش ولا البي ام 735 i؟ انا نقول لكم صح عجبتني البي ام. وشكون اللي عجباتو البورش؟ بالك عمكم الحاج دوك يقرط لهم كريمها مثل. Les fans تاع عمكم الحاج، شوفوا الرويس رويس nouvelle collection. احباب نصور لكم nouvelle collection تاع الرويس رويس. شوفوا السلعة ما شاء الله تبارك الله. والله يا خاوتي هذه تنسيك في هذه. هذا جريناردو. ما شاء الله. والله يا الحباب شيت ندير خماسي في زداسي واش نجيب لكم غير كعيبه برك البركة. غير كعيبه برك. قلت كعيبه انا قرط لها كريمة لهيه. واش رايكم ترى؟ ربي يبارك غير اللوز، شتي غير اللوزه ما شاء الله تبارك الله. شوف الرئيس les fans تاع عمكم الحاج، شوف الرويس رويس nouvelle collection. الحباب نصور لكم nouvelle collection تاع الرويس رويس. شوفوا السلعة ما شاء الله تبارك الله. والله يا خاوتي هذه تنسيك في هذه. هذا جريناردو. ما شاء الله. والله يا الحباب شيت ندير خماسي في زداسي واش نجيب لكم غير كعيبه برك البركة. غير كعيبه برك. قلت كعيبه انا قرط لها كريمة لهيه. واش رايكم ترى؟ ربي يبارك غير اللوز، شتي غير اللوزه ما شاء الله تبارك الله. Les fans تاع عمكم الحاج، شوفوا الرويس رويس nouvelle collection. الحباب نصور لكم nouvelle collection تاع الرويس رويس. شوفوا السلعة ما شاء الله تبارك الله. والله يا خاوتي هذه تنسيك في هذه. هذا جريناردو. ما شاء الله. والله يا الحباب شيت ندير خماسي في زداسي واش نجيب لكم غير كعيبه برك البركة. غير كعيبه برك. قلت كعيبه انا قرط لها كريمة لهيه. واش رايكم ترى؟ ربي يبارك غير اللوز، شتي غير اللوزه ما شاء الله تبارك الله. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. عمكم الحاج يحييكم حصريا من دبي. خاوتي الفيديو هذا في خاطر كاع les Algériens، كاع les fans تاع عمكم الحاج. الحباب عمكم الحاج كيدير خماسو في جداسو يجيب لكم les qualités. هذو كون جاو لهيه خاوتي انا قرط لهم كريمها منا. تعرفوا العقلية تاع عمكم الحاج كي هذو كي حاجة خلاف. كاينين حوايج نكتشفوهم مع بعضنا، نشوفوهم مع بعضنا، وكل واحد يعطينا رايو وين اللي عجباتو. شوفوا الفيراري خاوتي، هذو الفيراري. ما شاء الله تبارك الله. هذه لامبورغيني nouvelle collection.